عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم يا شباب، معاكم يوسف بكري. وكده يا جماعة لو أنت ملاحظ جودة الصوت سيئة جدا جدا جدا، وده موضوع فيديو النهاردة إن شاء الله. يلا نرجع للصوت الأساسي عشان الصوت ده مزعج جدا. شرح النهارده يا جماعه هيكون كامل وشامل انك ازاي من اول ما تسجل الصوت من المايك الخارجي لانك تعمل له ايديت على الادوبي اوديشن لانك تقدر توفقه مع الصوت اللي طالع من الكاميرا على البريمير برو. فالفيديو النهارده مهم جدا جدا وقوي جدا يا شباب. اضغط لايك اهم حاجه لانك هتشوف فيديو قوي جدا ان شاء الله. طبعا انا بسجل دلوقتي لو وريتكم. اوكي يا جماعه، هو ده اللي انا بسجل منه، ده المايك البويا بي واي ام 1، هتلاقوه على سوق.com. هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكربشن تقدروا تشتروه عادي. طبعا انا موصله على موبايل عادي جدا اهو، ومن الاحسن انك توصله على سمارت فون لان البويا بي واي ام 1 بيدي اداء قوي جدا جدا لما بتوصله او تشبكه مع الموبايلات، وبتبقى الصوت طالع نقي جدا. فاحسن حاجه انك توصل المايك بموبايل تاني غير الكاميرا اللي انت بتصور بيها، يعني ما تشبكش المايك بالكاميرا اللي انت بتصور بيها وتقول هصور عادي، لا، من الافضل تخلي شغلك احترافي وانك توصله بجهاز خارجي. الجهاز الخارجي ده مهمته الوحيده انه يقدر يسجل لك الصوت عشان يطلعه لك احسن حاجه وباعلى جوده. طبعا انت بتصور الفيديو عادي جدا من الكاميرا اللي قدامك، يعني بتصور فيديو بصوت طبيعي، صوت وصوره من الكاميرا اللي قدامك، وتجيب الموبايل وتسجل عليه في نفس الوقت الصوت الخارجي من المايك اللي انت بتسجل بيه، البويا بي واي ام 1. او ممكن تسجل بمايك هاند فري عادي جدا وبيطلع اداء قوي جدا. معظم فيديوهاتي على فكره اللي فاتت دي كانت بمايك هاند فري، وكنت انا بعرف اطلعها باعلى جوده. فما تشغلش بالك خالص، انا هعلمك تطلع وتستغل امكانياتك في انك تطلع احلى جوده ان شاء الله. مبدئيا يا جماعه لازم يكون عندكم برنامج الادوبي اديشن ويكون عندكم برنامج الادوبي بريمير برو، لان دول اللي انا هشرح عليهم النهارده. فانت اول ما بتبدا تصور الفيديو بتعمل ايه؟ بتعمل كده، بتسقف عادي جدا او بتعمل اي حاجه بحيث انها تظهر في الشريط الزمني عندك في التايم لاين. لما تيجي تحط الصوت على البريمير برو تظهر لك على انها خطوط. فانت لو مش معاك البريمير برو فيه امكانيه سمارت شويه ان هو بيقدر يتعرف ويقدر يوفق لك الصوت مع الصوره لوحده بدون ان انت تعمل الحاجات دي. ولكن لو انت بتستخدم برنامج مونتاج مش زي البريمير برو مثلا كامتازيا او فيلمورا، فانت لازم تسقف ولازم تعمل الحوارات دي عشان تقدر تكتشف الويف الطويله اللي جوه الصوت وتقدر توفق الصوتين مع بعض. اوكي يا جماعه، مش هنطول كتير في الفيديو ونتكلم كتير، يلا ننتقل للشغل العملي على الاوديشن بعد كده البريمير برو. اوكي يا جماعه، بعد ما انتقلنا للشرح على بريمير برو هيتفضل خطوه ان هنحط الميديا اللي احنا هنشتغل عليها. والميديا اللي احنا هنشتغل عليه النهارده هتكون عباره عن فيديو متصور بالكاميرا، تمام، وعباره عن صوت متسجل من المايك، تمام. عندنا الفيديو اللي متصور بالكاميرا ده بيكون فيه اصلا تسجيل صوت، يعني لازم وانت بتصور من الكاميرا بتاعتك لازم تسجل الصوت من الكاميرا. هو بيبقى صوت سيء جدا، بس احنا هنحتاجه عشان نعمل السينك في برنامج ادوبي بريمير برو، اللي هو التوافق ما بين الصوت الكاميرا والصوت اللي متسجل من المايك. فاول حاجه بنعمل امبورت الميديا من كنترول وحرف الاي من الكيبورد. اوكي يا شباب، بعد ما عمل امبورت للميديا كده احنا عندنا الفيديو، تمام. مش هنحط الصوت اللي احنا سجلناه من المايك، بس عايز اوريكم الصوت اللي طالع من الكاميرا نفسها عامل ازاي. نسحب الفيديو نحطه في التايم لاين كده، وتعالوا نسمع مع بعض الصوت اللي متسجل من الكاميرا عامل ازاي. هيكون صوت سيء جدا طبعا. ازيكم يا شباب، أنا يوسف بكري. ازيكم يا شباب، أنا يوسف بكري. فيديو زي ما انتم شايفين الصوت الكواليتي بتاعته مش مؤهله خالص انها تطلع في فيديو على يوتيوب، ومش كويسه خالص، وصوتها واطي ويعني فيها تريبل عالي قوي. فعامة مش ده الصوت اللي احنا هنستخدمه. احنا سجلنا الصوت من المايك الخارجي اللي هو انتوا شايفينه مربوط في التيشيرت ده. فهنعمل ايه؟ هنروح نفتح ادوبي اوديشن، تمام، وهنعمل امبورت للاوديو اللي احنا سجلناها من المايك. طبعا بنكون سجلناها عن طريق تليفون او اي جهاز خارجي، بدل ما احنا نربط المايك بالتليفون نسجل منه او نربطه بالكاميرا. فانت لما تيجي تسجل الاوديو سجلها من الموبايل، بحيث ان هو الموبايل يبقى كل وظيفته ان هو بيسجل لك الاوديو من المايك اللي انت شابكه في التيشيرت بتاعك. فتعالوا نفتح مع بعض كده الصوت اللي احنا سجلناه من المايك، هو ده. اوكي يا شباب، هتعمل بالسكرول اللي في الماوس كده زوم، يعني تقعد تعمل في السكرول اللي فوق يقعد يكبر لك كده، فاهم قصدي؟ تعالى على المنطقه اللي انت ما اتكلمتش فيها، هي دي المنطقه اللي انت ما اتكلمتش فيها. تعالى كده حددها، شايفها؟ هي المنطقه دي، المنطقه اللي انت تلاقي فيها خط كده او شريط مش فيه موجات كبيره، ده المنطقه اللي انت سكت فيها او ما كنتش بتتكلم فيها. طبعا المنطقه دي ما ينفعش تكون فيها بالشكل ده، ما فيهاش الخطوط دي المتعرجه دي، لازم تكون عباره عن خط مستقيم بالظبط. فهتعمل ايه؟ هتيجي عليها تحددها كده بالشكل ده، تمام، وهتضغط على زرار شيفت في الكيبورد وحرف البي اللي هو بي فور بن طبعا،
شيفت بعد كده في. فخلي بالك هيقول لك ان انا هاخد المنطقه اللي انت ما اتكلمتش فيها دي او المنطقه اللي انت محددها وهشيل لك فيها النويز خالص، فاقول له اوكي انتر. كده هو حدد لك النويز بروفايل اللي موجوده في الصوت كله او في الاوديو كله. احنا عايزين ان هو يطبق الافكت على كامل يعني احنا من الاخر كده يا جماعه بنقول له شايف الحته دي فيها النويز، انا عايزك الحته دي لو قررت في الاوديو كله تشيلها لي خالص، تشيل لي النويز منها. فهو هيفهم كده. فاحنا هنعمل ايه؟ هنضغط على كنترول وحرف الام كيبورد عشان يحدد لك الاوديو ككل. بعد كده تضغط كنترول وشيفت وبي، هيظهر لك الواجهه دي. هتضغط على ابلاي، هيبدا يشيل لك النويز في الاوديو كله. يعني كل ما يلاقي المنطقه دي اتكررت او كل ما انت ما تسكت هيشيل لك النويز خالص. زي ما انتم شايفين اصبحت خط مستقيم ازاي. فمعنى كده ان انت لما تيجي تسكت هتلاقي فعلا المنطقه دي سكتت ومفيش في الباك جراوند نويز خالص. تعالوا نسمع كده مع بعض. وعلى الستايل السينمائي انا سكت اهو، شايف مفيش اي حاجه. وبقدر انتج فيديوهات بجوده تصل الى 4K وبعدد اطار. بص يعني كل ما هتسكت خلاص في باقي الاوديو كله هتلاقيه عامل لك لاين كده او مفيش صوت خالص. تعالوا نشوف كده قبل وبعد. ده كده قبل. تعالوا نشوف كده لما اجي اسكت هيبقى فيه نويز في الباك جراوند وبعدد اطار سامع. طيب تعالوا نشوف هنا كده سينمائي في نويز اهي، شايف. وبقدر انتج فيديوهات تمام. هنيجي على ايديت بعد كده ريدو. تعالوا نشوف كده السينمائي كده مفيش اي نويز خالص. فهو ده الصوت اللي احنا عايزين نشتغل عليه بقى في البرنامج. هتعمل ايه؟ هتيجي على فايل بعد كده سيف از، تمام. بعد كده سميه اي اسم تاني بحيث ان هو يعني ما يتشتتش، واعمل براوز مثلا. انا هحفظه على الديسكتوب بالشكل ده كده. هضغط سيف بعد كده اشيل علامه الصح من انكلود ماركرز، مش عايزها، وهسيبه زي ما هو كده. بعد كده اوكي وهقول له يس. هيبدا يحفظ لي الصوت على الديسكتوب. هو ده الصوت زي ما انتم شايفينه على الديسكتوب اهو. عايزين نحطه فيه البرنامج، فهنفتح البريمير وهنعمل امبورت للصوت ده، تمام. هنلاقيه على الديسكتوب بره. نضغط كده اوبن، هيبدا يفتح لنا الاوديو يعمل كونفورمنج تحت هنا كده. دلوقتي احنا عايزين نشيل السيكونس اللي احنا عملناها دي خالص، شلناها اهو كده. انت عندك الفيديو اللي متسجل من الكاميرا بالصوت الوحش اللي فيه، وعندك الصوت اللي انت نقيته على البرنامج خلاص ومتسجل مايك. هتعمل ايه؟ هتيجي عليهم هما الاثنين كده تحددهم بالماوس كده. بعد كده كليك يمين وميرج كليبس. بعد كده تيجي على اوديو تحت كده تحددها. بعد كده تراك شانل خليها 1، وهتضغط على يوز اوديو تايم كود فروم كليب، يعني استخدم لي الصوت النظيف وشيل لي الصوت اللي في الفيديو الاساسي اللي هو ريموف اوديو فروم اي في كليب. بعد كده اوكي يا شباب. بعد ما هو خلص ده كده الخطوه اللي احنا كنا بنعملها دي هي ان احنا بنعمل توافق ما بين الصوت اللي احنا سجلناه من المايك والصوت اللي متسجل جوه الكاميرا. اصبح عندك الفيديو ده كده. تقدر تيجي على كليك يمين ونيو سيكونس فروم كليب عشان ينزل في شريط التايم لاين كده. تعالوا كده نشغل ونشوف الصوت مع بعض. طبعا هو عمل لك دبل من الصوت اللي مسجل من المايك الخارجي. انا ما بحبش ان هو يبقى دبل كده. هو بيعلي الصوت وكل حاجه بس مش ده كويس. فانت شيل التراك ده ملوش لازمه، خلي اوديو واحد واسمع كده مع بعض. شباب انا يوسف بكري. ازيكم شباب؟ انا يوسف بكري، فيديو اديتور وفيلم ميكر تمام. وتيجي هنا تقف هنا مثلا، يعني عايزين نشوف حته ثابته. شايف؟ نيجي نكبر كده تلاقي الحته دي انت سكت فيها هي فعلا ما فيهاش صوت. تعال كده نشوف مع بعض. احترافي جدا جدا، وعدل الاضاءه والالوان بحيث انها ما تبانش انها جرين سكرين خالص. انا سكت اهو مفيش اي حاجه هنا خلاص. والاهم في الموضوع ان انا بقدر كده يا شباب كده احنا خلصنا اول خطوه. ما تستغربش، ايوه دي اول خطوه. تاني خطوه هتيجي على الايفكتس، ولو ما عندكش ايفكتس هتيجي على ويندو. بعد كده هتيجي تعمل علامه صح على ايفكتس. ما تخافش الباقي قليل جدا. هتكتب في الايفكتس عندك بيز، تمام. هتسحب البيز وتحطه على الاوديو تحت عندك كده. وهتكتب برده هنا تريبل، وهتسحب التريبل وتحطه على صوت عندك تحت كده. وبعد كده هتيجي على الايفكت كنترولز، هتلاقي عندك افكت البيز وافكت التريبل. هنيجي على البيز نخليه 5 والتريبل نخليه -10. تعالوا كده نسمع صوت مع بعض كده. احنا خلصنا خلاص. بقدر اعدل جوده الصوت الخارجي من المايك. فلو جوده المايك سيئه جدا جدا بقدر اعدلها وانقيها من الضوضاء، وبقدر انتج زي ما انت شايف الصوت بقى الكواليتي رهيبه جدا.
ولما تيجي تسكت مش هيبقى فيه نويز. بص هنا كده الشريط ده اللي بيقول لك اذا كان فيه صوت ولا لا. انا ساكت اهو، الشريط ما بيتحركش. بس كده احنا خلصنا شرح النهارده. اوكي يا جماعه، زي ما انتم شفتوا الفيديو كان مفيد جدا جدا وكان قوي وكان شامل ازاي تقدر تعدل الصوت وازاي تسجله من اول ما هتسجله على الموبايل لحد ما تنقله على البي سي وتعمل له تنقيه وتعديل على الادوبي اوديشن لحد ما تقدر تحطه على البريمير وتوفقه مع الصوت والصوره اللي متصورين من الكاميرا وتعدله كمان في البريمير تاني مره وتطلع احلى صوت ان شاء الله قدام المشاهد. لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زرار لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس اللي جنبه عشان يوصلك نوتيفيكيشنز او تنبيهات بكل فيديو توتوريال جديد بنزله على قناتي. واعمل شير الفيديو مع اصحابك اللي عايزين يبداوا يتعلموا المونتاج، لان انا عندي بلاي ليست كامله فيها فيما لا يقل عن 48 كورس كاملين للناس من الصفر لحد ما تبقى محترف ان شاء الله في البريمير برو. كان معاكم يوسف بكري والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.